بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم وإذا قيل لهم وإذا قيل لهم وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض لا تفسدوا في الأرض لا تفسدوا في الأرض لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون إنهم هم المفسدون إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم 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 آمنوا كما آمن الناس آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء إنهم هم السفهاء إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.